شويه بدينا كنشوفوا كيفاش نسوفغارديو لي دوني في دي فيشي تكست، على اساس اننا من بعد نشوفوا كيفاش نخدموا بدي باز دو دوني كو سوا لوكال ولا من بعد يعني باز دوني بحال كي عندكم بالمايسكول وتكونيكطيها مع لابليكاسيون ديالك موبايل، راه ممكنه. فوالا دونك بدينا خدمنا على فيشي تكست عادي ولا بينار، شفنا لونغيسترمون على الاقل الطريقه ديال كيفاش كنخدموا دي سوفغارد ديال مع لي فيشي انترن. اليوم اولا انا قلت اننا نخدموا على لي فيشي جيزان لانهم اصلا سو سون دي فيشي تري امبورطون. يعني عندي انايا واحد الفيشي اللي نقدر نكرييه يكون بوين جيزان، اوكي دونك نقدر نحتاجو خص تتكرييه تيكون بوين جيزان. نشوف هنايا واش عندي واحد المثال. فوالا شفتوا بحال دابا هذا سيت ان فيشي بوين جيزان. ها هو كتجي نتا كتحلو في اي ايديتور دو تكست، كتخدم عنده واحد الصيغه ديال الكتابه معينه كتخدمها هو في الاخر فاش تسوفغاردي عوض ما سوفغاردي بوين اتش تي ام ال ولا بوين جي اس ولا كتسوفغاردي بوين جيزان وكتخدم به. دونك كاين الفيشي كله كيكون بوين جيزان، وكاين اللي كيدوي لك على لا نوتاسيون جيزان، يعني طريقه الكتابه جيزان. وسطها هو الفيشي في حد ذاته يقدر يكون فيشي جي اس، يقدر يكون فيشي جي اس، ولكن يقدر انا يكون في وسط لو فيشي نقدر نكون كاتبو بلا نوتاسيون جيزان. يعني انا كاتبه بحال دابا هذا شفتوا هذا مكتوب بجيزان ككتابه طريقه كتابه، ولكن هو ستان فيشي جي اس عادي. دونك ماشي مشكل كو سوا مكتوب هكذا ولا هكذا نقدروا نخدموا عليه، غير هو الا كان ان فيشي جي اس اللي مكتوب نوتاسيون جيزان كيكون اسهل من اولا عنده خدمه طريقه اخرى عليه الا كان هو فيشي بوين اكستنسيون جيزان. شوفوا جيزان مال. دونك جيزان اصلا هي ابريفياسيون ديال جافا سكريبت اوبجيكت نوتاسيون، يعني هو راه مبازي على جافا سكريبت في لا نوتاسيون ديالها بحال كتشبه فاش تتخدم على لي زوبجي بجافا سكريبت. فاش تنبغيو نكريو ان اوبجي بجافا سكريبت كيشبه شويه لا نوتاسيون ديال جيزان. Donc c'est un format de données textuel dérivé de la notation des objets du langage JSON. Donc يشبه شويه les objets ديال langage JavaScript. Format textuel يعني هو كيبقى un fichier texte كنسميوه un fichier texte. Il permet de représenter de l'information structurée. Donc c'est comme l'XML. هو de toute façon هو المنافس ديال l'XML. سورتو في ليشونج دي دوني فاش تيكون عندنا مثلا ابليكاسيون بغات تصيفط الابليكاسيون وحده اخرى شي معلومات، كاين جوج طرق اللي كيصيفطوا بهم هاد المعلومات، سواء كيصيفطوهم على شكل فيشي جيزان ولا فيشي اكس ام ال. دونك هما بحال نقولوا متنافسين على هاد القضيه، كل واحد فيهم عنده افونتاج و انكونفينيون ديالو. دونك ان دوكيمون جيزان a pour fonction de représenter de l'information accompagnée d'étiquettes permettant d'interpréter les divers éléments sans aucune restriction sur le nombre de celles-ci. الهدف ديالو هو اننا نديرو اون ريبريزونطاسيون ديال المعلومات، احنا نشوفو كيفاش كيتكتبوا على شكل دي زيتيكيت اكسيتيرا بدون شروط سون ريستريكسيون، زعما عادي كتكتب اللي بغيتي، ولكن ما نساوش بانه سا ريست ان فيشي تكست. يعني ما نحاولوش نديرو لا لوجيك مع لي باز دو دوني سورتو لي باز دو دوني ريلاسيونيل. دونك ان دوكيمون جيزان ne comprend que deux types d'éléments structurels. باش هو سامبليفي وساهل هو انه اصلا هو يحتوي على معلومات بسيطه باش انت تولي تبدا خدام فيه، ما محتاجش شي حاجه بحال دابا في الجافا ماشي في الباز دوني شحال الامور المعلومات خصك لا باز. جيزان راه ما كاين ما سهل منه. هو ككتابه فاش تكتب كيكونوا فيه دي بير يعني ازواج ديال نو فالور، كتكتب النو حداها فالور. احنا نشوفوا كيفاش دونك كتكون ليست اوردوني ديال لي فالور. تقدر تكون عندك هنا فالور ولا مجموعه ليست يعني طابلو. دونك اون جينيرال يا اما كيكونوا محطوطين فيه دي زوبجي يا اما تيكونوا محطوطين فيه دي طابلو ولا دي فالور يعني دي فالور جينيريك دو تيب طابلو اوبجيكت احنا نشوفوا. شوفوا دابا معايا سيل فوبلي مزيان. فاش تجي تبغي تكتب بلا نوتاسيون جيزان فيما كنتي بغيتي تقول انا كنكتب شي حاجه تابعه لا نوتاسيون جيزان، فانت كتحل واحد الا حليتي اكولاد كنفهموا ان عندك اوبجي. ها هو دونك شفتوا دابا انا غنجي نكتب غندير بلاتي غادي نفتح لكم واحد اخر ونمشيو نيو عادي. الا بغيت نكتب بجيزان الا حليت اكولاد هذه كتعني انني باغي نكتب
اوبجي كيتكتب بهذا الشكل. لوبجي كيكون عباره على ازواج، الزوج دو بوين و الفالور ديالو. هنا كتحط لا كلي، مثلا غنقولوا غادي نكتب انا اوبجي اللي يرمز لشي ليفر، فانا غادي ندير اي اس بي ان يعني الكود ديال الليفر، هذيك المعلومه يعني لا كلي. هنا كتجي كتقول اودي غنخدم انا او اوبجي يعني غير مثال ليفر واحد، غنقول عنده 1025، هذا هو الاس بي ان ديالو. كتجي هنا حيت هذا الليفر باقي عنده معلومه اخرى كتزيد فيرغول، بغيتي تزيد له شي معلومه كديرها مرحبا. نفس الحاجه كديرها اونتر دو غيومي والفالور ديالها اونتر دو غيومي وبيناتهم هذيك دو بوين. هنا كتجي كتقول مثلا عنده تيتر، هذه هي المعلومه الاخرى. هنا كتجي كتقول ليه بي اش بي مثلا ان بريف شي سيبوزون، المهم باقي عنده الخير غادي دير واحد الفيرغول وتزيد المعلومه الاخرى. دير مثلا عنده واحد المعلومه سميتها بري دو بوين، او كتقول مثلا كيدير 250، بغيتي تكتب درهم ولا الوحده كتبها. المهم كتكمل هكذا، فاش اخر بروبريتي تسالات ما كتعاودش دير حداها فيرغول. الا درتي فيرغول خطا يعني، او اخر وحده تسالات بحال هكذا. مزيان. الا كان عندك الفيشي فيه فقط بغيتي تسوفغاردي اوبجي واحد عادي هو هذا، ودير له سيف از وحطه في البلاصه اللي بغيتي وسميه مثلا داكشي اللي عندك تيست هنا، وانا نشوف واش جيزان. المهم هذا حيت غير فوالا غندير له اول فايل ودير لي جيزان. الا كنتي في ايديتور اخر بحال الفيزيوال كود ولا راه هو يعطيك اصلا جيزان كتيب، دير له سيف صافي. دونك هذا ما كيساعدنيش انا دابا في هاد النوت باد العادي، ما كيساعدنيش انني نافيشي الامور ديالي واش صح ولا لا. نمشي نقلب عليه، ها هو تيست، ها هو هذا. دونك انا غنحلو دابا ب الفيزيوال. تقدر تخدموا الفيزيوال ستوديو عادي، سينو نديرو انا الفيزيوال كود غير زعما الا بغينا نشوفوه وصافي انه مكتوب باينه لينا لوفيرتور وداكشي. هاو فيزيوال، ما تقولش لي درت له فيزيوال ستوديو واخا سي با غاف. دونك باش ما تحل غادي نحلوه. ها هو هنايا كيكون فيه كنديروا اكولاد، كتبدا تعطي لي الفالور اللي عندك وكدير دو بوين وكتعطي المعلومات صافي. حنا نشوفوا هاد الكروشي لاش تطلق، ها هي باينه من هنا انها فاش يكونوا عندي شي طابلو. دونك فاش يكون عندي طابلو راه حنا كنديروا كروشي. الا كان عندي معلومه واحده كنديروا اوبجي يعوض بالاكولاد. الا كان عندي مجموعه اشياء فحنايا تنديروا الكروشي. كنديروها وقت ما كانوا عندي مجموعه، سواء في وسط اوبجي ولا يعني قبل منه. انت نهار تبغي تدوي على شي حاجه اللي هي عباره على بلوزيور فكتخدم بهذا الشكل هذا صافي، كدير بحال هكا. المهم حنا نرجعوا غير تفتح لي هذا وغادي نخدم عليه واخا. دونك الا سي لو نو جيزون كومونس بار كروشي اون يوتيليز لا ميثود. دابا هادشي هنايا عندنا في الموبايل. الا حنايا باغي كنا عارفين بان حيت ديجا هذاك السكوليت ولا كيفاش مكتوب جيزون خصني يكون عارفو. الا كنت عارف بان فيه اوبجي فانا غنعيط لواحد لا ميثود جيت جيزون الري باش يعطيني المعلومه غي ريكوبيريها كطابلو. Cette méthode va construire un array list d'objets. Donc هي عارفه انها كتنتظرها واحد الطابلو. الا كانت المعلومه هي عباره على اوبجي يعني باديه بالاكولاد، فانا غندير get جيزن اوبجيكت باش نريكوبيري هذيك المعلومه ونحطها كاوبجي جيزن. فوالا. دونك ها هو دابا هنايا شفتوا هذا دابا راه اوبجيكت. هذا نورمالمون الا كان عندي الفيشي ها هو بوين جيزن. شفتوا حتى هذا الفيزيو ستوديو اي لوجيسيال غتلقاوه كيعرف الجيزن لانه كي قلنا كيخدموا فيه بارتو. دونك هذا اوبجي سامبل. نقدر انا نقول واه واش انا درت فيشي باش نسوفغاردي ليفر واحد ما يمكنش، باغي نسوفغاردي بليزيور. فوالا الا بغينا نسوفغاردي بليزيور كي غندير ها هو اوبجي الاول. الا بغيت نفس الفكره بغيت ندير اوبجي اخر غنفرق بيناتهم بواحد الفيرغول نكتبو في نفس السطر اولا نرجع للسطر. ها نتوما هو كيعطيك هو اصلا تيفرق لك بالسطوره كيجي احسن. ما الا بغيتي دير في نفس السطر ديرها ماشي مشكل. رجع ندير فيرغول او نكتب لوبجي الثاني ديالي اللي بغيت. عندي واحد اخر نزيدو وانا غادي. دونك كما كتشوفوا ان فوا درت فيرغول بدا كيعطيني الاخطاء هو هنا. علاش؟ لانه تيقول لي ودي ملي انت عندك مجموعه كان عليك تفهم راسك ومن ديبار تقول لي بلوزيور دير هذيك كروشي باش تقول لي انا غنبدا نعطيك طابلو سي بون. مازال عندي واحد اخر نزيدو فاش نسالي ما نديرش فيرغول الا درتها خطا. دونك المهم فاش نسالي كنسد بالكروشي.
اخر اوبجي كاين عندي ما كنديرلوش فيرغول صافي. دابا اذا هنا لو فيشي جيزان ديالنا هو واحد لو فيشي اللي كيحتوي على على طابلو يتكون من 1 2 3 ديال لي زوبجي. هنايا كتبدل لهم المعلومات اللي عندك دو توت فاسون. كتقدر مثلا تكون عندك واحد لا طابل ليفر في لا باز دو دوني نتايا كتجي المعلومات ديال تو لي ليفر غيتكتبوا لك بهذا الشكل، غيتكتبوا كان عندك 10 ديال لي ليفر غيتافيشاو لك 10 ديال لي زوبجي. يعني هو كي قلنا غير فيشي تكست اللي كيافيشي لي زانفورماسيون ديال لي زيليمون على شكل على شكل دي بير اللي هما فيهم كلي و فالور. لي كلي غادي خصهم يبقاو بحال ولي فالور الا تبدلوا ماشي مشكل كيتبدلوا بنيه هانيه حتى حد ما غادي يحكم فيك. ولكن غالبا راه هاد لي زوبجي غيكون كلهم عندهم نفس لي كلي. دابا ها هي كروشي شفتوا. الا جينا قلنا مثلا حنا عندنا واحد عندنا لي زوتور حتى هما كيقدروا يكونوا مجموعين. يعني بغيت نزيد المعلومه ديال اوتور غندير فيرغول ونقول اوتور، غنكتب اوتور. ما بغيتش ندير لا اوتور هكا عادي، درت اوتور بالاس يعني بزاف. فانا فاش غادي نبدا هنا خاصني نديماري ببزاف اللي هي سيلا. فاش كدير هادي كيتسناك انك غتعطيها الاول ودير شي فيرغول وتعطيه شي واحد اخر وزيد انت تاع 20 ماشي مشكل. هاد الاوبجي هذا فاش تبغي تعطيه يعني غادي تحتاج نتايا تقول له بما انه اوبجي فغادي تحتاج تقول لي مثلا راه عنده لو نو ديالو دو بوين اللي بغيتي سميه او فيرغول. بغيتي تزيد شي حاجه اخرى زيدها، ما بغيتيش بارك عليه غير لو نو المهم كتكتبوا بحال هكاك برينو. المهم خاصو يتكون من دي زوبجي، خاصو يولي دي زوبجي. واخا جو سيبوز واحد هذا المهم هو هذا جيزل في الكتابه الى ستريكت خاصك ترد البال بعض المرات فيرغول ولا كدوخك، خاصك ترد البال في الكتابه ديالو. المهم تتسالي خدمتك نتايا مع لي الطابلو اللي عندك كدير فيه المعلومات. يا اما غتكتبوا دابا حنا كنوريوك كيفاش تكتبوا، يا اما كي قلنا راه كيتجينيرا من اون باز دو دوني ولا من شي قنت اخر حيت غنشوفوا حنا من بعد هادشي. المهم خاصك تعرف حتى الا تجينيرا لك لاش شنو كل حاجه اش كتعني صافي. دونك هادشي خصنا نفهموه. فانا الا كان عندي بحال هاد لو فيشي هذا هو اللي بغيت نقرا في لابليكاسيون موبايل وعارف ان هاد الفيشي راه فيه مجموعه، فلوجيكمون بارلو فاش غنجي انا نبغي نريكوبيريه من ورا مثلا نفتحو ندير له الاوبل ديالو نبغي نقراه خاصني نلقى هاد لا ميثود. الا لقيتك داير ليا ميثود واحده اخرى راه مشكل. الا لقيتك داير ليا هادي غتوقع لك اكسبسيون حيت هو يا اوبجي هو اري ماشي اوبجيكت. نفس القضيه الا كان عندنا بحال هذاك الاول البسيط اللي فيه غير معلومه باديه باكولاد خاصك دير هادي وديك الساعه تتقراها كاوبجي ووسطها ملي تبدا خدام عليها حيت هي اوبجي. يعني انت فاش غادي تسميه مثلا او ان ديك الساعه غدير هذاك او ان بوين اس بي ام او ان بوين تيتر او ان بوين بري وكتجي كتافيشيو عادي. فاش توصل لهذيك او ان بوين اوتور تفهم راسك بانها راها طابلو، يعني دير عليها شي بوكل ودير اوتور اي ولا فهمتي تخدم عليها انها طابلو. تفاهمنا هادشي اللي كاين في الانتروداكسيون. دونك سينو هنا غنبدا لكم الخدمه ديال كيفاش غنخدمها انايا في الموبايل، كيفاش نقرا واحد لو فيشي. دابا انا بغيت غير الانتروداكسيون صافي. اسكو سي كلير؟